دخلت بروس ما عندي دخلت بروس بس يدخ وما ما خوفه يدخل يقولوا لي انت ما عندكش ها يقولوا انت ما عندك حق يقولوا لي انت ما عندك حق دوم بمشي احكي له بالاخر سايبه ايه دبرت ولكن تسيبه عزز عمك طب تبني كل ربع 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 خلص كان تمشي والله خلص كان تبني دولار ما خلاص ما جروب يا ليه؟ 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 ليه؟